مساء الخير. دي صينية مسقعة باللحمة المفرومة. تعالوا اقولكوا على طريقتي فيها. لو جربتيها مرة مش هتبطلي تعمليها، سهلة وخفيفة وتنفع للدايت. ولو محتارة في اكل هتعمليها اكل التوفير، وطعمها حلو قوي ومن سهولتها. يعني هتعمليها كل ما تبقي محتارة على اكل. معايا هنا كيلو من البتنجان، اللي هو الاسمر اللي هو بيقولوا عليه مكبب ده. هتمسكيه تقطعيه، يعني تشيلي القشره بتاعته وتمسكيه تقطعيه وتنقعيه في ميه بملح عشان يعني ما يسودش مننا وكده. وهتبتدي ترصيه في صينيه مدهونه زيت، ورقه زبده. لو ما عندكيش ورقه زبده مش مهم، تدهني الصينيه كويس زيت وتولعي الفرن. يعني تولعي الفرن على درجة حرارة 200 كده. ولو عندك بيولع شواية وتحت تولعي الاتنين مع بعض. لو عندك بيولع تحت بس علي درجة الحرارة وحطيه في الرف اللي في النص. وتجيبي برضو تحطي فلفل، عندك فلفل حامي حطي. بطاطس، عايزة تحطي بطاطس برضو حطي. الوجبة دي حلوة ومشبعة وفي نفس الوقت تنفع للدايت ومش تقيلة. يعني انا بحس ان هي كده مش تقيلة. بدخلها الفرن يستوي، وهوريكم هو دلوقتي بيستوي معايا خالص، يعني بيستوي معايا حلو قوي. بتبقى حتى بتبقى دايبة كده وفي نفس الوقت خفيفة. البتنجان بتبقى دايبة وخفيفة كده في نفس الوقت. هبتدي معاكم اعمل معاكم دلوقتي تعصيجة اللحمة. كلنا طبعا عارفين كل واحد ليه طريقة في تعصيجة اللحمة. في ناس بتحط الاول اللحمة، وفي ناس بتحط البصل. انا حطيت البصل مع معلقة زيت، وابتدي اديهم يعني تقليبة كده على النار لحد ما البصلاية تبتدي تدبل معايا. وابتدي اضيف اللحمة وافضل اقلب فيها لحد لما تستوي معايا كويس. وابتدي احط التوابل بتاعتي. انا بحط 7 بهارات او 11 بهار وشوية ملح وشوية فلفل، بس دول اللي بحطهم على اللحمة. ومعايا برضو انا الصلصة بعملها جاهزة في البيت، يعني بعملها بكميات وبشيلها في الفريزر. هبقى اعملها معاكم مرة واوريها لكم. ساحت، جبتها ساحت، هحط عليها معلقة زيت برضو، وهبتدي احط ملح وفلفل وحتة توم، نص معلقة توم مفروم، نص معلقة صغيرة. وهبتدي بقى احط الزعتر بتاعي ده اللي بينقل الصينية بتاعتك في حتة تانية، تبقى طعمها حلو قوي. بأمانة هتفرق معاكي لو جربتيها وحطيتي عليها معلقة زعتر. هتبتدي تجيبي الصينية بتاعتك وترصي البتنجان زي ما انتوا شايفينه كده استوى معايا، طعمها خطير. هبتدي ارص الطبقة الاولانية. الصينية بتاعتي انا اهم حاجة عندي الطبقة الاولانية، الطبقة اللي هي تحت اللي على الوش دي مش بتبقى فارقة معايا قوي، لان الصلصة كده كده هتحط عليها وهتداري. يعني انتوا هتشوفوا معايا ان انا حطيت طبقة كويسة قوي من تحت، والطبقة اللي هي اللي فوق كان البتنجان قرب يخلص، فحطيت كام واحدة بس كده متفرقين، مش جنب بعض كده. هبتدي بقى اجيب الصلصة بتاعتي بعد ما ارص الصينية بالفلفل. شايفين الفلفل برضو مستوي. هبتدي اجيب الصلصة بتاعتي احطها عليه وافردها كويس. هي هنا تقيلة، انا بعد كده زودتها شوية مية بصراحة، يعني لان حسيت ان هي تقيلة عشان تبقى كلها شاربة من الصلصة كده وتاخد مع بعضها وتدي في الفرن كده تطلع طعمها حلو. هبتدي اجيب اللحمة بتاعتي وارصها برضو، وهنزل عليها برضو ب يعني كوبشتين صلصة كده. وهبتدي ارص الطبقة الاخيرة بتاعة البتنجان. هي كانت عايزة صينية اصغر، بس انا مكنتش حابة اعمل طبقات كتير بصراحة، كنت حابة طبقتين عشان انا بحبها رفيعة. تاكل بقى جنبها بعيش، تاكلي جنبها برز ابيض، برز بشعرية، بتبقى طعمها حلو. جربيها مش هتندمي ومش هتبطلي تعمليها
بالطريقة دي لانها خفيفة جدا وطعمها حلو. هبتدي بقى كده، انا خففت هنا الصلصة بتاعتي عن اول ما حطيتها. هبتدي احطها وادخلها الفرن على درجة حرارة 200-220 في الرف الاوسط، بتطلع بالجمال والحلاوة دي. ممكن تزودي الصلصة لو انت حابة الصلصة فيها كتير شوية. هبتدي احط عليها بقدونس كده زينها بيه، ده للتزيين بس، يعني لو مش حابة تحطي خلاص. هبتدي اجيب قطعة كده واوريكم تتاكل وبتقطع ازاي، يعني طرية وحلوة قوي. كده ده انا كنت طلعت الطبق بتاعي. هبتدي بقى ايه اوريكم جمالها. لو اتمنى ان انت تجربيها وتقولي لي رايك فيها في كومنت، وشجعوني واعملوا كومنت حلو ولايك جميل، وما تنسوش تقولوا انتوا بتابعوني منين. وباي باي، اشوفكم على خير في فيديو جديد.